زي كن نايتصوم نبيات اسكي حدق زي كلكم سمعوا يبيلو هزب نبيات مساليات يبيلو هزب مساليات زينا ساعات الولد زي يسمع سمعنا اسمه سبع زهالو قلت أسب وأقرأت عيوا ولدت أمنا انت إيساياس اللهم انت إيسايا ذات هاتنا خليوا يسوتي للا استفكنا وانزت عيوا يهدق وانز مكل هصانا ولوسكي انت حليوا يستي للا استفكنا نو زتا ترغم تايلنا كلهم استوعلوا توم هزبي مساليات سي نايت ساعات زينا زي سمع ناي ساعات زينا سمعنا يولو انت خوينهم اتي إساياس صبا الناس تيلواص حلا لحمين إساياس لحمي كم أون مراه النحدقة ويدما هتصان نخلق النحدقة صبا لسا تيلا لواص حلا ناي إساياس لحمي ناي مراخ اقرنا ناي سبقت للو وليدا ايامو سو وليدا ايا እና በጣም ላይ ስማዕ ዜና ሰሚዕና ይውለው ምክንያቱ ሓደ ሚድያታት ኣብ ቲክቶክ ወይ ድማ ኣብ ዩቲዩብ እንተሪኹም ሓንቲ ላሕሚ ሙራኽ ገጹ ሰብ ዝኾነ ኣእጋሩ ግን ሙራኽ ዝመስል ወሊዳ ኢሎም ለቂቆም ሓቂ ደይ ሓቂ እዚ ሓደ ነገር ኮይኑ نحق النزي خنا نجرج زي سمع سمعنا يولو تنسمو مالتي نسم لرأخايو سم الخون التلترأيل تفتس مدرجة سلالخانة نازل لحمي قصو سب أقولو مراخز مسل زلو ودما ولد أيامه زي سمع زينا سمعنا يولو نقري إساياس لوات حلا صبع الله ستي ويدما لمراخ الله خاله ويلو قال على خاله هسان زالحمي سوز مراخ لمسل نايقر مراخ للون قد سو للون وليدا ايامو زي سمع سمعنا يولو مالتي نسوم الورق دمو زوم مساليتا زي سمع سمعنا يولو مخنياتو إساياس لدنقل مريم مرا لحمي لوا طاعوا لكريستوس لازم طاعوا زمسلن سوز مسل تمسلن سوز تبهاله كريستوس فصوم سو فصوم املاك زخونه دنقل مريم وليدا ايام حليباي ست دمو كل غزي إساياس ناياتن مثل تناغر زنبره كمو طاعوا بطاعوانا مسلا دغمو حصان تولد يانا بلا ناهو حصان تولد لنا إساياس معرفه تشعن تكركلنا مالتنا زي مستور خبد زباله مسالي زلو ايو سلازي اصو تو مساليتات بطعم دنق يوم نا إساياس مسالي لدنگل مريم لاهم كاول كريستوس طايو አይሉም ምሳሉ ድንቅ ምሳሌታት እዩ ማለት እዩ በወንድሞቼ እና በደንብ ጽንዑ ወዚ